فقعدت أول 3 شهور من وجودي في الكنيسة أعدي على كل صور الناس بأسمائهم عشان أحفظها. السبب الأول فيها هو إن أنا ابن كنيسة الفجالة، ما أحبش المؤتمرات الكبيرة. يعني زمان ما كنتش أحب مثلا أروح بيت السلام. واد يا يوسف، ليه ما تفكرش تدخل كلية اللاهوت؟ بقول إن إحنا اختزلنا فكرة الراعي في مجرد الزيارات. كنت أحب قوي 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 الطقوس بتاعت الكنيسة الأرثوذكسية. أنا شاعر إن أنا لما بقيت قسيس أنا خسرت إن أنا مش برنم كتير. تقتلع نفسك من المكان اللي انت محبوب فيه ومعروف فيه، مترتبة وكل حاجة، وعملت الامتحانات كلها والدنيا ماشية كويس، ما عند آخر تكة اترفضت. 4 صناديق داخلين الكنيسة وشباب زي الورد، فأكيد هم كمان بيقارنوني زي ما أنا بقارن نفسي بالآخرين، هم كمان بيقارنوني بالآخرين. أنا مش بتاع مواجهات. طبعا في نوعيات ما ارتاحش أبدا أن أتعامل معاها، فلما هيتضايق من حاجة في الخدمة باي باي. وانت بتعمل الحاجة دي كده هو الوجه الله، يعني انت بتحبنا الوجه الله يعني. ومن المحاضرة الأولى قلت لنفسي أنا عايز أبقى زي الراجل ده، لم يتدخل في أي قرار أنا باخده في الكنيسة. لكن الكنيسة اللي ليها لون واحد لا تعبر في رأيي عن كنيسة العهد الجديد. لا أؤمن أبدا أن في الأرض الجديدة والسماء الجديدة نحن سوف نفقد هذه الموسيقى اللي اتعملت على مر العصور. ده كان مؤلم، يعني المواقف المؤلمة جدا اللي علمت فيا. لو أتيحت لي الفرصة أهلا، عاملين إيه؟ قبل ما تتبسطوا معنا بحلقة النهاردة ممكن تدوروا على الحلقات اللي فاتت وتستنوا الحلقات الجاية. وما تنسوش تفعلوا زر الجرس وتكتبوا اللي فرق معاكم في التعليقات. أهلا بيكم في بودكاست أهلا. متبارك ومتشرف جدا النهاردة لأنه هحكي ودردش مع شخص فاضل وجميل، وأنا شخصيا نفسي من زمان أتعرف عليه أكتر. أسيس يوسف سمير، أهلا بيك. أهلا بيك يا سمير. أهلا حبيبي. مبسوط خالص إنك معايا وإنك قبلت إنك تيجي بكل شرف تواضع. ليا ومبسوط جدا إن أنا أكون موجود في البودكاست ده. أسيس يوسف راعي إنجيلية مصر الجديدة، وأحد الناس اللي ربنا بيستخدمهم جامد في العمل الروحي في القاهرة وفي مصر وفي المنطقة العربية. فشرف كبير إن احنا نتعرف على الأسيس يوسف عن قرب أكتر ونفهم أكتر تشكيل ربنا لحياتك الوقت اللي فات. يعني الحقيقة نفسي أقول من ساعة ما كلمتني إنه أنا دايما بقول إنه شرف كبير، مش إنه الواحد يعني موجود على الساحة، لكن شرف كبير إن الرب يرضى إن هو يستخدمنا كل ما فينا من ضعفات ومن نقائص ومن تروباكس ولحد دلوقتي ربنا بيستخدمنا، وربنا بيجدد رؤانا وبيجدد قوتنا. فنعمته هي اللي نفسي أشهد عنها من خلال الوقت اللي هقضيه معاك. وأنا متحمس لده جدا يا أسيس. ببتدي دايما قبل ما ندخل في العمق والجوين يعني زي ما بيقولوا، ببتدي دايما بسؤال هنا والآن. هنا والآن أسيس يوسف سمير إيه اللي بيفكر فيه، إيه اللي مشغول بيه بكل صراحة؟ اللي مشغول بيه بكل صراحة أولا يعني هو أنا مشغول أولا بالعمل الرعوي بالكنيسة. وفي كل وقت هتسألني السؤال ده طبعا. هنا والآن هتلاقيني أول إجابة هو أنا مشغول بالكنيسة. دي الخدمة اللي تمني عليها الرب يعني كأولوية في حياتي، وبالتالي هتلاقيني دايما مشغول باللي بيجرى في الكنيسة، بأحوال الكنيسة، بإيه المستقبل الكنيسة، إيه اللي محتاجة الكنيسة، سواء على المستوى الروحي أو على مستوى الخدمي، على مستوى الخدام، على مستوى تطوير المهارات، على مستوى حتى المايكات الجديدة، على مستوى الأوديو فيجوالز بتاعتها.
على مستوى الشباب، ودي حاجة مهمة جدا جدا دايما في بالي، هو الشباب. بشكر ربنا علشان الشباب في مصر الجديدة، لكن كمان بصلي انه الاجتماع ينجح اكتر، وانه مش بس الاجتماع ينجح اكتر على مستوى العدد، لكن ينجح على مستوى الإرسالية. يعني نفسي دايما انه شباب مصر الجديدة لا ينغلقوا على نفسهم، لانه الحاجات الكتير يعني البيئة اللي موجود فيها شباب مصر الجديدة ممكن تساعدهم قوي ان هم ينغلقوا على نفسهم، وان هم يكونوا مكتفين بما هم فيه حتى على المستوى الروحي. لكن دايما انا بقول انه جزء كبير من صحتنا الروحية هو الخدمة، هو الخروج خارج الذات. والحكيم بيقول انه المروي هو ايضا يروى. فالمروي اولا، يعني جاب المروي اولا، اللي بيروح يروي هو كمان بيروي، هو كمان بيشبع. فهتلاقيني دايما مشغول بمصر الجديدة كرعوية. في السن بتاعي اللي هو يعني دلوقتي أنا في منتصف الخمسينات، فحاسس إنه الله بيقول لي إنه اعمل، يعني ادي شوية وقت للحاجة اللي انت بتحب تعملها. انا بحب قوي قوي الكتابة رغم ان انا مقل فيها. يعني لحد دلوقتي طلع لي 4 كتب على مدار خدمتي. حقيقي ترجمت كتير، ترجمت يمكن 15 كتاب، لكن الكتابة اللي انا كتبتها 4 كتب، وعندي مش اقل من 10 مشاريع للكتابة. فأنا مهتم إن أنا أدي وقت. يعني أنا اليومين دول بحاول كمان إن أنا أقلل خدماتي اللي بره الكنيسة علشان أدي وقت للحاجة اللي أنا بشعر إنه دي ملكة عندي وأنا محتاج إن أنا أستخدمها قبل ما أكبر أكتر، وما بيبقاش فيه إمكانية للتركيز وإمكانية للكتابة ووقت وصحة. فنفسي إن أنا أدي وقت للحتة ديت الوقت اللي جاي. والحاجة الثالثة بقى مهتم بأولادي، خاصة ابني بيذاكر بره في أمريكا، بيحضر لدرجة الدكتوراه ومتجوز يعني جديد، فالتجربة كلها جديدة عليه. فأنا مهتم بيه، يعني بصلي له. طبعا غير بنوتي سارة، بس سارة يعني مشكلتها أقل إن هي موجودة جنبينا في مصر، لكن مايكل في أمريكا وفي دراسة جامدة وفي مستهل حياته الزوجية، فبرضه مهتم أو مشغول بيه يعني الوقت ده. دي حاجات كتير قوي وربنا يعينك. خلصت كلها هنقوله. لا بس أنا يعني لفت نظري قبل ما أدخل على حياتك وشخصيتك وإزاي ربنا اشتغل فيها، لفت نظري اللي قلته بخصوص الشباب وكمان حضرتك خصيت بالذكر كمان نوعية الكوميونيتي اللي موجودة في مصر الجديدة الإنجيلية. أيوه. أنا فرحان إنك قلت أو جبت ذكر الموضوع ده، لأنه في كنيسة عن كنيسة بتفرق، يعني مكان عن مكان بيفرق، ومجتمع عن مجتمع بيفرق. بتحس إن ده تحدي فعلا في كنيستك؟ طبعا، إنه أنا يعني قصدي إنه الكوميونيتي بتاع مصر الجديدة، الشباب اللي فيه يقدروا بسهولة يشعروا إن هم مبسوطين، اكتفاء ومكتفين. يعني ممكن ربما في كنايس تانية مفيش نفس الانشغال الاختيارات، الاوبورتونيتيز اللي قدام الناس بتوع مصر الجديدة. فتلاقي مثلا شباب بيروحوا مثلا المدرسة، بيروحوا الجامعة، بس بعد الظهر ما فيش، يعني المجتمع ما فيهوش كل الإمكانيات ولا الإتاحات اللي قدام شاب في القاهرة أو في مصر الجديدة. فيقول لك إيه، طب ما أنا أدي وقتي للكنيسة، بس إيه يعني عشان وقت فراغ. لكن هو ربنا مش عايز يعني إن احنا نديله وقت الفراغ. ربنا عايز نديله جزء من وقتنا كذبيحة للخدمة. فمش لما أبقى فاضي أخدم، لكن أنا هقتطع من وقتي وهحط الخدمة من ضمن الجدول الأساسي بتاعي. زي ما بهتم إن أنا أروح أكل في مطعم من المطاعم وبدبر لده وقت، زي ما بلاقي وقت إن أنا أتفرج على التلفزيون، زي ما بلاقي وقت إن أنا أروح السينما، زي ما بلاقي وقت إن أنا أخرج مع أصحابي. ربنا عايز لو أنا ابن حقيقي ليه إن أنا أفرد في وقتي مساحة للخدمة، للخروج، لأن أنا مفروض إن أنا بحب الناس زي ما الله سكب محبته في قلبي، فأنا بسكبها كمان في حياة الناس. ففين الوقت ده في حياتي؟ ده تحدي
أنا بصلي علشان شباب مصر الجديدة يعني يشعروا بيه ويتحدوا نفسهم فيه، إنه يكون في وقت في حياتهم للخدمة، مش وقت الفراغ. لأن لو وقت الفراغ هم ما عندهمش وقت فراغ، وهم لازم يقتطعوا من وقتهم علشان الخدمة. أنا عارف إن حضرتك يعني لسه عارف من حضرتك إنك كنت كمان ابتديت الخدمة الرعوية في كنيسة الفجالة. قبل ما ندخل برضو في التفاصيل، لكن نظرة عامة كده، إيه الفرق ما بين الكنيسة دي والكنيسة دي، أو المنطقة دي والمنطقة دي، والحياة دي والحياة دي والمجتمع؟ فرق كبير قوي قوي ما بين خبرة كنيسة الفجالة وخبرة كنيسة مصر الجديدة، أكتر من سبب. السبب الأول فيها هو إن أنا ابن كنيسة الفجالة. أنا اتولدت، بابا كان شيخ في كنيسة الفجالة، وماما وأخواتي إحنا طول الوقت بنحضر كنيسة الفجالة من مدارس الأحد. فأنا اتربيت في مدارس الأحد في كنيسة الفجالة، وفي اجتماع الشباب إعدادي وثانوي وجامعة وخريجين. أنت خدت السلم كله. السلم كله. فكل كنيسة الفجالة هم أبائي وأمهاتي أو إخواتي. يعني أنا أصدقائي اللي زي ما بيقولوا طلعت بيهم من الدنيا لحد دلوقتي هم الأصدقاء بتوع كنيسة الفجالة. خرجت من كنيسة الفجالة لكلية اللاهوت، يعني رحت كلية اللاهوت من كنيسة الفجالة، واتجوزت في كنيسة الفجالة، واتعمدت في كنيسة الفجالة طبعا، وعمدت أولادي في كنيسة الفجالة. فكل حياتي ما قبل 2010 أنا ابن كنيسة الفجالة. طبعا ده بركة كبيرة، لكن في نفس الوقت تحدي كبير. وربما يكون البركة الكبيرة دي هي اللي خلتني في وقت من الأوقات أشعر بأنه هو أنا المكان اللي أنا اتولدت فيه هو اللي أنا هموت فيه، من غير أي فاريشن في حياتي، من غير يعني جوه هتولد وهموت جوه نفس البابل بتاعتي ديت اللي اسمها كنيسة الفجالة، اللي هو كله بيحبني وكله بيطبطب عليا وأنا عارف الكل، وما فيش أي تحدي جديد. في تحديات الخدمة العادية، لكن مفيش بقى إنه يعني أنا بتحدى نفسي علشان أتعرف وأقتحم حياة الناس وأتعرف على ناس جديدة. وهقول لك بعد شوية إن التحدي ده لأن شخصيتي يعني تميل للحتة ديت. فطبعا إنه الفجالة هي المكان اللي اتولدت فيه، إنه ده كان سبب بركة ليا. وأول 12 سنة من حياتي الرعوية أنا قلت إن أنا هأكرسهم للكنيسة اللي خدمتني، فأنا دوري إن أنا أخدمها. بس في وقت من الأوقات شعرت إنه خلاص أنا تشبعت. كل حاجة أقدر أقدمها للكنيسة، لأني مش بس بخدمها من 12 سنة، أنا بخدمها من وقت ما أنا ابتديت الخدمة وأنا في ثانوي، كنت بخدم في إعدادي. فمن وأنا في ثانوي لحد سنة 8 لحد 2010 أنا بخدم فشعرت إنه مش قادر أدي أكتر من كده. كل اللي عندي اديته، وحاسس إن دي يعني ده سقفي في الخدمة في المكان اللي أنا اتولدت فيه. وبعدين شعرت بقى إنه لا، أنا لازم أكسر حتة إنه في بابل أنا اتولدت فيها ومش عايز أموت فيها. وهكذا أخذت القرار إن أنا هسيب كنيسة الفجالة، وفعلا سبتها في يوليو 2010، وقعدت 3 شهور في البيت. بعدين القسيس مكرم الراعي السابق لكنيسة مصر الجديدة كلمني ودعاني للخدمة كمساعد، زي ما أنا ابتديت مساعد في كنيسة الفجالة للقسيس سليمان صادق، وبعدين بقيت شريك. بعدين رحت كنيسة مصر الجديدة، قعدت مساعد 5 سنين، وبعدين سنة 2015 بقيت راعي الأساسي. فده تحدي. التحدي التاني الحجم. كنيسة الفجالة هي كنيسة زي ما بيقولوا كده parish church، يعني كنيسة عائلية. كل الناس عارفين بعضها، كل الناس متربين مع بعضهم، وكل حين ومين لما يبقى في أسرة جديدة بتنضم للكنيسة. لأنه الفجالة في الوقت اللي أنا كنت بخدم فيه، بعد ما كانت حي جاذب للناس في الستينات وفي بداية السبعينات، بقى حي طارد، لأنه اتملى بمحلات المكتبات ومحلات الأدوات الصحية وبجنب رمسيس، فبقى مكدس جدا، بقى زحمة جدا. فابتدت الناس اللي يتجوز حتى من الحي بقى يمشي يروح لحتت تاني.
العدد في كنيسة الفجالة مختلف تماما عن العدد في كنيسة مصر الجديدة. كنيسة مصر الجديدة يعني أكبر بكتير، العدد لا يقل عن مثلا 10 أضعاف الموجودين في الفجالة. والحقيقة بقى ده كان تحدي بالنسبة لي، زي ما قلت لك أنا بعد شوية هقول لك أنا في تحدي إنه أنا انتروفيرت يعني أنا أميل لأن أنا أكون خجول يعني، فأحب الحتت اللي هي الصغيرة، ما أحبش المؤتمرات الكبيرة. يعني زمان ما كنتش أحب مثلا أروح بيت السلام، لأن بيت السلام فيه كل من هب ودب ومن كل الكنائس، وأنا ما أحبش كده، وأروح المؤتمر بتاع كنيستي اللي أنا عارفهم. فأنا كنت أول مرة أشوف حد إنجيلي مشاخي ما يحبش بيت السلام. يعني غريبة يعني. فأنا يعني أكتر وقت أستمتع فيه هو الوقت اللي أنا قاعد فيه لوحدي في هدوء، أقرأ، أسمع موسيقى، أكتب. يعني ده أكتر وقت أنا مستمتع بيه. يعني الناس كلهم يحبوا في الويك اند مثلا يروحوا شوبينج مثلا، أنا علقة ان انا اقول للناس في الويك اند تعالى نروح شوبينج مثلا، يعني اروح مثلا اقعد في حتة او اقعد في البيت ما عنديش اي مشكلة. فبالنسبة لي كنيسة الفجالة كانت سهلة جدا لانه هي الكومفورت زون. في كنيسة مصر الجديدة بقى رحت لقيت العدد في الليمون، وانا مش عارف اتعرف على مين ولا على مين، ودي مش شخصيتي اصلا ان انا اقتحم الناس. فكان تحدي قدامي بقى ان انا رحت كنيسة مصر الجديدة وحطيت التحدي ده قدامي، انه انت كنت عايز تكسر البابل، فاستمر في الطريق، ما ترجعش بقى تقول انا عايز ارجع للبابل تاني، خلاص ضع يدك على المحراث ولا تنظر الى الوراء. فتحديت نفسي، فرحت لقيت على الكمبيوترات في مصر الجديدة عاملين بروجرام فيه أسماء الناس وصورهم. فقعدت أول 3 شهور من وجودي في الكنيسة، أول حاجة أعملها أول ما أروح المكتب أفتح البروجرام ده، أعدي على كل صور الناس بأسمائهم عشان أحفظها. ده مش عارف مين، ده مش عارف مين، بحيث إن أنا لما أقابل الناس أول مرة، والناس كانوا بيستغربوا إنه أول مرة بقابلهم بقول لهم إزيك يا فلان باسمهم. فدي الحقيقة كسرت جدا جدا الايس زي ما بيقولوا، كانت ايس بريكنج يعني ما بيني وبين الناس في مصر الجديدة، انه القسيس اللي لسه جاي ده حافظ اسمي. فده كان بالنسبة لي طبعا تحدي كبير ان انا اكسر الحتة بتاعت ان انا اقتحم الناس واروح اتعرف عليهم. انا مش هستنى هم، لان انا قسيس لازم اروح اتعرف على الناس ولازم اجري حديث معاهم وافتح قنوات معاهم. فده كان تحدي. فدول التحديين، تحدي ان انا اتربيت في الكنيسة الفجالة اللي هي بيتي، والتحدي التاني انه الكنيسة الفجالة حجمها اقل بكتير من مصر الجديدة. فيكون دول اكبر تحديين شفتهم في النقلة ما بين الفجالة ومصر الجديدة. انا هاجي عند كل تحدي دول وهفرد شويه طبعا، لكن عايز ارجع للفجاله، عايز ارجع لبداياتك، وبما انك يعني اتولدت وكبرت ونشأتك كانت هنا، يعني حكي لي اكتر عن طفولتك، يعني عن بابا وماما، البيت كان اجواءه ازاي، علاقتك بيهم؟ البيت كان بيت مسيحي من الطبقة المتوسطة العادية. بابا كان بيشتغل محاسب، يعني وصل قبل ما يطلع معاش كان مدير حسابات جريدة الأهرام. وماما مدرسة، خرجت برضو نظرة مدرسة. اخواتي، اخويا انا اكبر اخواتي، الاخ اللي بعدي فرق ما بيني وبينه 11 شهر بس، واسمه عادل، كان بيشتغل في جريدة الأهرام برضو، وبعدين ساب الأهرام وتفرغ للعمل الإداري في كنيسة الفجالة، فهو المدير الإداري لكنيسة الفجالة دلوقتي. أخويا الثالث ماجد ما بيني وبينه 5 سنين، وبيشتغل عمل حر، يعني هو عنده مشاريع بيشتغل فيها. 3 أولاد. 3 أولاد طبعا تحدي بالنسبة لماما وبابا. 3 أولاد. زي ما قلت لك احنا نشأنا في كنيسة الفجالة، نشأنا كأسرة متوسطة. أنا يعني أدين بالفضل طبعا لأبويا وأمي إن هم اجتهدوا جدا في تعليمنا. وخاصة ماما كمان، ماما يعني حربت جامد جدا. بابا كان شخص طيب قوي قوي قوي، ويعني ما عندوش مشاكل في حاجة، يعني الدنيا ماشية. لا ماما كانت بقى ايه، عندها كده هو رؤية
احنا كنا ساكنين في مصر الجديدة، احنا من طول حياتنا ساكنين في مصر الجديدة، بس بابا كان مرتبط بالفجالة لانه من يعني زمان. انتوا ما كنتوش عايشين في الفجالة؟ لا ولا احنا دايما في مصر الجديدة بقى كنا بننزل الفجالة لان هي كنيستنا. زمان كان فكرة انه الواحد يسيب كنيسته اللي اتربى فيها عشان اتنقل لمكان تاني مش مطروحة. اوكي. فناس كتير من كنيسة الفجالة كانوا ساكنين في مصر الجديدة وفي مدينة نصر عادي. وموجودين عادي، وربما لأن المواصلات كانت أسهل وظروف الشغل كانت أسهل وكده. هو دلوقتي بقى الحكاية دي مش سهلة قوي. صح. يعني الشخص بيرتبط أكتر بالكنيسة اللي جنبه مناسبة لسكنه. لكن احنا رغم ان احنا والحكايه كانت سهله ان احنا كنا ساكنين في روكسي زمان كان في مترو بتاع مصر الجديده اللي هو المرغني وعبد العزيز والنزهه، والثلاثه كانوا بيعدوا على بيتنا. فاحنا كان سهل قوي اخد المترو انزل لحد رمسيس واعدي الناحيه الثانيه ابقى في كنيسه الفجاله. فماما كان فايتر بقى، فاحنا كان قدام بيتنا مدرسه عربي. يعني انا ممكن يعني اصحى اروح ادخل المدرسه قبل ما الناظر يوصل، يعني هي مش اقل من دقيقه، لا اقل من نص دقيقه ابقى في المدرسه. فكان سهل جدا. فبابا يعني يقول لها، كان بيقول لماما ليه ندفع المصاريف كلها بتاعت مدرسه خاصه، ورغم ان احنا يعني نحوش لهم المصاريف دي لحاجه تانية. قالت لهم لا انا عايز اعلمهم تعليم كويس. فعلا مصارت ماما ان احنا ندخل مدرسه فرنساوي، وانا اتربيت في مدرسه الفرير اللي هو الكولاج لاسال لحد ثانويه عامه. فانا يعني أجيد اللغه الفرنسيه، ودي حاجه لولا ماما ولولا ان انا ما اتعلمتش. ويعني اللي بيتعلم فرنساوي بيبقى اسهل عليه قوي ان هو كمان يتعلم الانجليزي. فانا I master 2 languages يعني فلولا ماما، لولا ان انا وبعدين دخلت كليه الألسن قسم اللغه الفرنسيه برضو، فانت حبيت حياتي كلها في اللغه الفرنسيه. فده طبعا يعني اداني تمكن من اللغه. وبعدين بقى في دراستي اللاهوتيه ده ساعدني جدا انه انا المراجع والمصادر ما كان سهل بالنسبه لي جدا. حقيقي ما فيش مراجع كتير باللغه الفرنسيه، لكن لان انا اتعلمت فرنساوي وبالتالي اتعلمت، كان من السهل ان اتعلم الانجليزي. فاللغه بالنسبه لي ما كانتش صعبه، وده ساعدني جدا في يعني التحضير والقرايات، وان انا اكون منفتح على الفكر الغربي اللي هو يعني اكتر الكتب مكتوبه بالانجليزي. فده ساعدني. فانا نشأت وتخرجت من كليه الألسن سنه 93. بس ده بالنسبه للطفوله. طبعا مدارس الأحد في الفجالة كانت جميلة جدا، هي اللي أسستني في. أنا طالع من مدارس الأحد من كنيسة الفجالة وأنا حافظ الكتاب المقدس. علموني القصص الأساسية في الكتاب المقدس، كانوا بياخدوا الحكاية بجد. حفظت آيات كتير، حفظت ترانيم كتير. كان كل سنة في الصيف في مدرسة الكتاب المقدس الصيفية، دلوقتي اختصروها اليومين 3. زمان كانت 10 أيام من الساعة 8 الصبح للساعة 4 بعد الظهر كل يوم. فبروح وكانوا بيهتموا، يعني مش مجرد انه احنا رايحين علشان يفكونا من اهلنا واهلنا ياخدوا اجازة مننا، لا، كنا بنروح بنلاقي مدرسين محضرين وبيحبونا وبيعلمونا وبيهتموا ان احنا نكون عارفين الكتاب المقدس وبيصلوا معانا. في كل الحاجات دي شكلت جدا جدا في حياتي. مدارس الأحد مهمة جدا، واشكر ربنا عليها في مصر الجديدة في الفجالة، واشكر ربنا كمان عليها في مصر الجديدة. الذكرى تفتكرها في الحقبة دي او في الوقت ده والفترة دي، اذا كان في البيت، يعني خاصة في البيت، يعني حاسس ان هي كانت ليها تأثير عليك النهاردة في تشكيل شخصيتك؟ يعني حاجة، موقف او مبدأ او حاجة معينة حصلت خلتك غرزت فيك حاجة لغاية النهاردة انت عليها كيوسف سمير؟ يعني طبعا في حاجات كتير، بس مش ممكن انسى ابدا انه القسيس سليمان راعي الكنيسة كان جزء من حياتنا. يعني كانت زياراته متكررة للبيت. سليمان مين؟ سليمان صادق، راعي الكنيسة الإنجيلية في الفجالة. أيام أنت كنت صغير؟ أيام أنا كنت صغير، وهو اللي اختارني معاه مساعد وبعدين شريك. هو انتقل من سنة تقريبا بس.
فأنا حتى قلت في جنازة الأسيس سليمان كان جزء من حياتنا. يعني ما افتكرش من حياتي وقت ما كانش فيه الأسيس سليمان مطروح وبقوة، لأنه كان موجود في حياتنا، بيزورنا، بيتصل بالتليفون، عارف أسمائنا وحافظ أسمائنا في الكنيسة كشباب. ما يقولش، ما فيش مرة يغلط في اسمي مثلا. واحدة من زياراته أنا فاكر في لبيتنا قال لي: واد يا يوسف، ليه ما تفكرش تدخل كلية اللاهوت؟ أول مرة كنت أسمع إيه كلية اللاهوت دي. بعدين سألته، قال لي: دي الكلية اللي هي بتخرج الأسوس. قلت له: طب هم بيدرسوا فيها إيه بقى كلية اللاهوت؟ وابتدى بقى إيه العالم الأسطوري بالنسبة لي عن كلية اللاهوت، إنه في لغة اسمها اللغة اليونانية اللي اتكتب بيها العهد الجديد، واللغة العبرية اللي اتكتب بيها العهد القديم، واللاهوت ودراسات لاهوتية، حاجات بقى. يعني كشاب بحب ربنا، بحب الدراسة، ابتديت أشعر إنه إيه ده في حاجات أنا معرفهاش. يعني ده عالم، وفي إمكانية كمان إن أنا أدخل العالم ده. والأسيس سليمان بيقول لي: ما تدخل وتبقى أسيس. أول حد كان يطرح عليا إن أنا أكون أسيس كان الأسيس سليمان. فدي ذكرى مش ممكن أنساها، وجود الأسيس سليمان جنبينا في كل موقف من مواقف حياتنا. أنا فاكر يوم ما بابا انتقل سنة 2007، الأسيس سليمان كان في قبرص، وأول ما نزل قالوا له: ده الشيخ سمير انتقل. ما روحش، طلع من المطار علينا علشان يحضر مع ماما الصندوق ويكتب معاها النعي، وبعدين طلع الكنيسة لأن الجنازة كانت في نفس اليوم. طلع الكنيسة علشان يطمن إن الكنيسة مستعدة لاستقبال الجنازة. فكان بالنسبة لي يعني هو ده الراعي بالنسبة لي، إنه يعني أنا أحب في يوم من الأيام، وأنا يعني بسعى إن أنا أكون كده، رغم أنا لسه مش ناجح في الحتة دي، لكن يعني شعرت إنه يعني هو ده الراعي، اللي هو الراعية في قلبه، اللي هو يطلع من المطار على الناس اللي عندهم موقف أو أزمة علشان يقف معاهم ويعمل معانا الصندوق ويكتب معانا النعي أكنه واحد من الأسرة. فده بالنسبة لي حاجات علمت في حياتي مش ممكن أنساها. بتحس إنه نجاح الخدمة كراعي بالنسبة لك إيه مقياسه؟ نجاحي في الخدمة كراعي إيه مقياسه؟ نجاح الراعي عامة، مش قصدي حضرتك. نجاح الراعي هو في وقت طويل كنا، وده يمكن عكس اللي أنا كنت بقوله من شوية، يبان إن هو عكس اللي كنت بقوله، إن إحنا اختزلنا فكرة الراعي في مجرد الزيارات. طبعا الزيارات دي جزء مهم قوي قوي قوي، إنه الراعي يعرف أحوال رعيته وإنه يسأل عنها، لكن كمان إنه الراعي يقيت يوكل رعيته. وأشعر إنه الحاجتين دول مهمين قوي قوي، وده دور الراعي الأساسي. دور الراعي الأساسي إن هو يوكل رعيته وإنه يحفظها من الذئاب. ده الحاجتين. فإنه يعرف أحوال رعيته ويبقى شاعر بالتحديات اللي هم بيعدوا فيها ومعاهم فيها، وبيسأل عليهم ومهتم، ويعني بيوفر لهم الوقت والمجهود علشان يبقى متاح ليهم. دي حاجة. والحاجة التانية إنه لما يطلع على المنبر يوكل رعيته أكل ينفع إن هو يكبره. دول الحاجتين، وعلى الحاجتين دول مقياس الخادم. هتقول لي مين السوبرمان اللي يقدر يعمل كده هو؟ والحقيقة فعلا يعني هو لو الراعي عايز يعمل كده هو بكل طاقته في الحتتين، بالنسبة لي ربما أنا مش شاطر قوي في الحتة ديت، ما بقدرش أعمل التوازن الشديد ما بين إني أسأل على الناس وخاصة مع الشعب الكبير وإن أعرف بقى تفاصيل ومشاكل وكده هو. لكن المهم إنه يكون القسيس واعي بالحتتين دول وبيوفر كل إمكانية إن الحتتين دول يتغطوا في الكنيسة. فلو هو مش هيقدر يغطيهم لوحده لازم يبقى مع فريق العمل، لازم. فالراعي اللي هيقول إن أنا هقدر أعمل كل الحاجات لوحدي هيفشل، وخاصة في الكنائس الكبيرة والزمن ده
والزمن ده طبعا. فان انا ادي وقتي، لان انا بشعر ان ربنا اداني حته شويه متميزه في الوعظ، فان انا ادي وقتي للوعظ واحضر الوعظ كما يحق يعني زي ما بيقول الكتاب، وبعدين في نفس الوقت اعمل الرعايه زي ما بيقول الكتاب، هيبقى صعب جدا. يعني في زمن صعب وفي اعداد صعبه وفي مسؤوليات. زمان الراعي او القسيس كان يعني ما بيعملش حاجات كتير لان الدنيا ما كانتش فيها حاجات كتير. دلوقتي في لجان وفي مؤتمرات وفي بودكاست وفاهم في حاجات كتيره جدا اداريه، يعني قصدك اداريه وكمان انه ممكن شراكات. يعني بودكاست زي انا بشعر انه ممكن يكون مهم. يعني بدي ربما خبرتي اللي ممكن تفيد ناس تانيين، فده انا بعتبرها جزء من الخدمه طبعا. فان انا اعمل كل ده لوحدي مش هقدر، وهكون اناني وارتقي فوق ما ينبغي ان ارتقي لو انا تمسكت بان انا اكون لوحدي بعمل كل الحاجات دي، لان انا هفشل وهتفشل معي الكنيسه. فمهم قوي انه الراعي يكون واعي بانه الحاجتين دول مهمين، يوكل الرعيه وياخد باله من الرعيه ويعمل كل امكانيه ويتيح كل امكانيه متاحه علشان تتعمل الحاجتين دول بطريقه كويسه، بطريقه ممتازه في الكنيسه. فيجيب معاه اسوس، يفرغ معاه خدام علشان يقدر يعمل الحاجتين دول. ايه اللي كان يعني بادرة او بوادر انك تكون ممكن في الحتة دي زمان وانت صغير؟ يعني بعد ما القسيس سليمان قال لك على فكرة انك فكرة كلية اللاهوت، ايه اللي شافه او ايه اللي انت كمان يمكن كانت في شخصيتك تخليك توصل للحتة دي؟ او هل في حاجة يعني في حاجة ولا لا؟ يعني انت هو انت مع الوقت ابتدى يبان. اقول لك على حاجة مضحكة. زمان وانا صغير وانا في ابتدائي كنت احب قوي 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 الطقوس بتاعت الكنيسة الأرثوذكسية والقداس والبخور والحاجات الجميلة ديت. وانا واخواتي بقى قررنا ان احنا نعمل في البيت نعمل كنيسة. فبقينا نجيب بقى مش عارف ايه ونحط فيه ايه والكاس ونغطي، وبعدين جبنا علبة كده حديد ومليناها رملة وحطينا فيها البان اللي هو اللي بيتعمل بخور، وحطينا يعني فحم فوق الرملة ديت وولعناه وحطينا فيه البان وربطناه بزي حبال كده علشان نمشي في البيت بقى، نبخر البيت ونمشي بزي الزفة ومعانا صورة ونمشي زي الزفة بتاعت القيامة. وتيتا كنا عند تيتا وجدو، تيتا لازم نمر على تيتا وتيتا تبوس الصورة وجدو يبوس الصورة. فمن زمان من زمان واحنا ايه يعني عندي الحتة ديت جميل. وبعدين لما كبرت بقى ودخلت في الكنيسة وابتديت يعني كشاب أخدم، ابتديت أخدم في إعدادي، ابتديت أخد خدمات في إعدادي وبعدين في ثانوي، وبعدين القسيس سليمان ابتدى يدعيني ان انا اخد الترنيم في الكنيسة الكبيرة. فابتديت بقى مع الكنيسة الكبيرة، فابتديت ان انا ما بين الترانيم اقول تأملات صغيرة كده اهو. فابتدى شوية القسيس يشوف يعني ربما انا كنت فاكر ده حاجة عادية يعني بعملها كأي حد بيقود ترنيم، بس القسيس كان عنده يعني رؤية وقال لي انا وبعض الشباب ليه ما تخشوش كلية اللاهوت زي ما قلت لك، ما تخشوش كلية اللاهوت وتبقوا أسوس. كنت أنا ويمكن 2 أو 3 تاني من أصحابي من أصدقائي المقربين، وال2 أو ال3 دول قالوا للقسيس أمين وابتدوا يدخلوا كلية اللاهوت ويحضروا. أنا قلت له لا يا ابونا، أنا مش عايز أبقى متفرغ، أنا أحب إن أنا أكون علماني، عندي شغلي وكده هو واخدم. وكان دايما يعني اكتر شخصيه ندلل عليها بالحكايه دي الدكتور مفيد ابراهيم سعيد. هو راجل شاطر في مهنته وفي نفس الوقت بيخدم وبيوعظ ومعروف وله دور في المجال الروحي يعني. ودخلوا هم الكليه اللاهوت وانا في الوقت ده دخلت الجيش. يعني من ضمن اصحابي كلهم
انا الوحيد اللي دخلت الجيش. الباقيين يا اما اخدوا اعفاء يا اما اخدوا تاجيل 3 سنين، وبعد التاجيل 3 سنين بياخدوا اعفاء. فكل المجموعه ولما اخدوا الاعفاء او ابتدوا يعني قالوا لا احنا عايزين نبتدي نشتغل، فسابوا كليه اللاهوت. انا دخلت الجيش، وخلال اول شهور في الجيش كنت بقى ايه بكسر برضو البابل بتاعت الطفوله، اللي انا ايه طول الوقت انا في الجو المعقم بتاع الكنيسه وبتاع المدرسه، برضو جو معقم لان هي مدرسه مسيحيه فيها رهبان وكده اهو. فالجو المعقم ده ان انا ابتدي اطلع للعالم بقى، ودي كانت يعني صعبه جدا، يعني صدمه ان انا اخلص المدرسه والكليه وبعدين ادخل بقى لمعترك الجيش، وما ادراك ما الجيش، يعني العالم بقى زي ما لازم هتقدر تشوفه يعني. وبالتالي دخلت الجيش، وخلال ال3 شهور شعرت ان الله عمال بيقول لي فاكر الدعوه بتاعت القسيس سليمان ان انت تتفرغ للخدمه؟ شايف الاحتياج اللي حواليك قد ايه العالم محتاج للمسيح، قد ايه العالم محتاج لرساله الانجيل، قد ايه العالم مليان شرور وفي تحديات، وانت شاب وتقدر انك تخدم ربنا وانت شاب. دخلت الجيش في يناير 28 يناير، فانا فاكر 94. في مارس 94 بعد شهرين تأكدت لي الدعوة ان انا هخرج من الجيش على كلية اللاهوت. وانت في الجيش؟ وانا في الجيش، اللي أنا الوقت الفكرة اللي انا كنت رافضها تماما اصبحت هي المتملكاني تماما، والدعوة بتاعت القسيس سليمان اللي قالها لي صحيت تاني وهي اللي تملكتني. وانا فاكر في يوم في الصبح كنت في الجيش وقعدت اصلي، قلت له يا رب انا مش قادر اهرب من هذه الدعوة، فامين انا هضع يدي على المحراث. وكان اول واحد اكلمه طبعا كان القسيس سليمان. كلمته قلت له يا قسيس الدعوة اللي انت قلتها لي ربنا اكدها لي، فانا بعد ما اخلص الجيش في يناير او فبراير 95 اول ما اخلص هدخل كلية لاهوت. فعلا اول ما خلصت التحقت بكلية لاهوت. ده اللي حصل، يعني انه انا ما كنتش شايف في نفسي حاجة، لكن القسيس سليمان والحاجات اللي خدتها من غير ما اقصد يعني تأمل ولا ترنيم ولا بتاع، يعني كشفوا لي شوية بشوية انه واي نوت، يعني ربما يكون عندك اللبنات الأساسية اللي تعمل منك خادم. انا عاجبني أسيس انه ربنا ما عندهوش ستامبة معينة للراعي او للقائد الخدمة. يعني من الواضح من اللي بنشوفه كمان في الميديا انه الراعي او القسيس لازم يكون متحمس، ولازم يكون متكلم، ولازم يكون اكستروفيرت، لازم يكون اجتماعي قوي وعارف كل الناس وعامل شراكات مع كل الهيئات المسيحية وكل الكنائس وكل المجامع. لكن الرب عنده قصص مختلفة وعنده إناية مختلفة. وده اللي عايز أسأله لك. قصة الكتاب المقدس كلها، يعني أنت شوف رجال الكتاب المقدس ما تلاقيش واحد زي التاني، تلاقيش واحد بظروف التاني ولا واحد بشخصية التاني. تلاقي اللي هو لست أنا صاحب كلام من أمس ولا من يوم من قبل أمس، ولا زي موسى. وبعدين تلاقي اللي يشوع اللي هو بيقارن نفسه بقى بالقائد العظيم، ده أنا هعمل إيه بعد ما ويعمل حاجات عظيمة. وعندك بولس الناري، وعندك تيموساوس التمد اللي هو يعني مكسوف، وبولس يكتب رسائل توصية ليه علشان يقبلوه لأنه هو غالبا كان صغير في السن وهش ومعدته تعبانة وسنه صغير. وبطرس ويوحنا ويعقوب، وكل واحد بشخصيته المختلفة. برنابا اللي يعني يتبنى بولس ويبقى هو في الصف الثاني ويدفع تلميذه لقدام. فإتس ميكستشر، يعني خليط عجيب الله بيستخدمه علشان يطلع منه خدامه. بيستخدم الكل، بيستخدم ناس لا نتصور ان هو يستخدمهم علشان يطلعوا خدام ليه. لا انت النهاردة لما بتبص لورا في بداية دعوتك للخدمة، ايه الحاجة او ايه الحاجات انت طبعا ذكرت منها موضوع البابل، انك كنت محصن ومعقم. حلو، انا عجبتني فكرة التعقيم اللي كنت فيه، وفجأة طلعت المجراثيم والميكروبات اللي في الدنيا الطبيعية، يعني ربنا اوريدي طبعا قايل لنا ان هنكون فيها. طبعا
ايه الحاجات اللي انت لو كنت استسلمت ليها في شخصيتك وبناء على تربيتك ونشأتك والشخصية اللي انت تكونت فيها، يعني ايه الحاجة اللي انت لو كنت استسلمت ليها اعتقد كان ده ممكن يعطل عمل ربنا في حياتك النهاردة؟ طبعا لو كنت استسلمت لفكرة ان انا انتروفيرت ما كنتش هعمل حاجة في حياتي، ولا ان انا اروح من الفجالة لمصر الجديدة، ولا ان انا اقف قدام شعب علشان اوعظ ليه. فما كنتش هعمل حاجة، يعني هبقى دايما منكمش ودايما منسحب، ودايما ان انا اروح اتعرف على الناس واعمل مجتمعات جديدة. ده بالنسبة لي كان حاجة تحدي، لكن لو كنت استسلمت ما كنتش هعمل حاجة، كنت هفشل. يعني ممكن يكون مثلا ان انا هسيب الفجالة علشان اروح مصر الجديدة ربما لتغيير المكان، لكن كنت هفشل في مصر الجديدة لان انا هبقى انتروفيرت، وهستسلم لان انا اكون انتروفيرت، ان انا اكون منسحب دايما. الحاجة التانية اللي كنت هفشل جدا لو كنت سبت نفسي أنا شخصية يعني أحب الخطوات الواضحة، وإنه ده بيؤدي لده وده بيؤدي لده وده بيؤدي لده، تبقى عندك الصورة كاملة. فأنا دخلت 14 سنة خدمة في ثانوي زي ما بيقول 14 سنة فرنساوي، وبعدين دخلت كلية الألسن ودرست فيها فرنساوي. فالمفروض بعد كده وان انا اشتغل مترجم، اشتغل مثلا في صحيفه في جريده، اشتغل حاجه كده. فيعني الترتيب اللي هو واضح، و1 زائد 2 1 زائد 1 يساوي 2، فخلينا ماشيين في الطريق اللي هو المرسوم بالنظام اللي انا حاطه كده. ولو كنت استسلمت الحكايه دي ما كنتش سمعت صوت ربنا ان هو عايز يغير لي الكارير خالص، ان انا اروح لحته عمري ما تصورت ان انا اكون موجود فيها، ان انا اتفرغ تماما لخدمه الرب بهذه الطريقه الرعويه. حاجه ثالثه كمان، لو كنت استسلمت لفكره انه انا اللي اعرف اعمله هو ان انا اوعظ في الكنيسه، ماليش دعوه بالرعايه. لا، حتى لو انا مش شاطر في الرعايه لازم ان انا اهتم انه يكون معايا ناس بيهتموا بالجانب الرعوي، وانه اكسر دماغي وافضي وقت حتى لو وقت صغير علشان اقوم بدوري الرعوي. ان انا يبقى عندي مثلا مجموعه تليفونات بعملهم، اي حد بيخش المستشفى لازم اسال عليه، لازم ابعت واتساب لاي حد متضايق، اي حد انا عارف ان هو تعرض لازمه، حتى لو مش هعرف ازوره على الاقل اخد دقيقه ابعت له واتساب اشجعه او كده. هو فلو كنت استسلمت لفكره ان انا بس واعظ، كان جزء كبير من خدمتي في الكنيسة هيبقى مشلول وهيضعف. انت بتحب الترنيم يا أسيس؟ بموت في الترنيم. انا شخصيا قلت لك انه انا بستغرب لما بلاقيك، لان انا عمري ما شفت أسيس، يمكن ده حاصل بس انا ما شفتش انه أسيس أساسي للكنيسة، وكنيسة كبيرة زي إنجيلية مصر الجديدة، لكن كمان في كل المناسبات والكواير والكانتاتات والمناسبات ألاقيك في الكواير، أنت عضو عادي. يعني أولا إزاي باصص للمنطقة دي؟ لأني بحس ساعات إنه وكأن الأسيس ده هو اترقى، يعني اترقى من ان هو ممكن يرنم، مش مستوى الترنيم بقى بقى خلاص احنا بقينا وعاظ بقى ورعاه يعني لشعب. فبحس انه زي بالظبط داود مثلا كان راعي غنم، بعد كده يعني كان مرنم وبيعمل ترانيم، وفجأة بقي ملك. بتشوف ازاي الحتة دي قبل ما نحكي في بداية الموضوع الترنيم ده؟ انا بشوف ان الترنيم والوقت اللي برنم فيه ده هو الواحة الخضراء اللي أنا بستريح فيها من عناء الخدمة. يعني الساعتين اللي بقعد أرنم فيهم أو أتمرن فيهم مع الكواير للكريسماس أو للإيستر، بالنسبة لي دول البونبوناية اللي ربنا بيباركني بيها في الأسبوع علشان يقول لي خف شوية، يعني هو أنت بقى في الحتة اللي أنت بتحبها. فأنا يعني بأحرص جدا ان انا اكون موجود في التدريبات لان انا بحب الحته ديت، بشعر ان انا يعني بعمل الحاجه اللي انا بحبها، اللي بستمتع بيها.
ولا عمري شعرت انه علشان انا بقيت قسيس فانا كبرت على الترنيم. بالعكس انا شاعر ان انا لما بقيت قسيس انا خسرت ان انا مش برنم كتير، عشان كده بلاقي اي فرصة عشان ارنم. فانا برنم بحب الترنيم من زمان وكان وانا صغير كده هو كان في قائد فريق الترنيم في الفجالة كان اسمه وفيق. كان يقول لي في المايدة يوم جايبني ويقول لي هتقول سولو النهاردة للكنيسة الكبيرة، وكل أحد أول كنت برنم للكنيسة الكبيرة ترنيمة وحتى حاجات كبيرة، يعني اختبرتني إلهي وعرفت داخلي، الحاجات اللي هي من صغري وأنا بحب الترنيم. بعدين من سنة تانية ثانوي انضميت لكواير كنيسة الفجالة، وكواير كنيسة الفجالة ده كان من أحسن وأكبر الكوايرات في كل الجمهورية. يعني أنا بتشرف إن أنا كنت بخدم فيه من تانية ثانوي، من وأنا عندي 18 سنة أو 17 سنة لحد سنة 2010، لحد ما سبت الكنيسة. يعني من وقت ما كنت في تانية ثانوي لحد ما سبت الكنيسة وأنا برنم في الكواير في الكريسماس وفي الإيستر، في الميلاد وفي القيامة. فدي حاجة كنت بشعر إنه يعني دي الحاجة الوحيدة اللي بقيالي من الترنيم وأنا راعي، يعني فكنت متشبث بيها جدا. لحد دلوقتي مراتي دايما يعني تتعب لي ضميري، تقول لي أنت الموهبة اللي عندك دي ربنا هيحاسبك عليها إنك مش بترنم. أنا يعني من لو مستغل إن أنت ممكن بعد وعظة مثلا تقول حاجة سولو الناس يسمعوا صوتك، وإن ربنا مديك طبعا بغض النظر انا مش بوافق دايما، يعني بشعر ان ما بحبش الوان مان شو اللي هو يوعظ وبعدين يرنم دي، لان احنا الكنيسه كبيره وفيها مواهب كتير فما بحبش اعمل كده. لكن بالنسبه للترنيم انا بقول لك دي الواحه اللي انا بشعر فيها بالراحه من تعب الخدمه ومن الضغوط ومن التحديات اللي طول الوقت بتقابلني كراعي للكنيسه. أنا لسه عارف دلوقتي حالا أو قبل ما نبتدي البودكاست إنك من مؤسسين منتظر الرب. أنا فعلا من الخمسة اللي أسسوا فريق منتظر الرب سنة 88. كنت برضو في تانية ثانوي. ابتدت إزاي الحتة دي؟ القصة دي ابتدت أصحاب في الكنيسة. هو منتظر الرب ده من كنيسة الفجالة، كلنا من كنيسة الفجالة. ممكن تقول الخمسة لو تفتكرهم؟ أفتكر ألبير سمير وأشرف سمير أخوه وهاني زكي وعبير صابر ونانسي صابر وإستر محارب وسناء شكري ووجدي فهمي وأنا. كنا 9. واو. كلنا من كنيسة الفجالة. ابتديتوا يعني انتوا حسيتوا انه عايزين تعملوا فريق بره الكنيسة؟ احنا اغلبنا يعني اشرف بيعزف درامز وبيرو بيعزف كيبورد، وكان هما دول الحاجتين اللي عندنا والباقيين بيرنموا. وابتدينا نتجمع وكان اول خدمة لينا احنا كل سنة في الفجالة عندنا سوق خيري بيتعمل. اوكي. زي يوم شركة وكده، هو زي بازار وبيبقى فيه في الأول خدمة تعبدية. فقالوا لنا ما تيجوا اعملوا لنا خدمة انتوا الفريق الجديد ده. وابتدينا بعد كده هو ناخد خدمات في الفجالة. ابتدينا دايما بالفجالة، شوية بشوية كبرنا وناس جم آلات جديدة وأصوات جديدة، وابتدينا نخرج نخدم في كنايس تانية. أنا قعدت في الفريق من سنة 88 لحد سنة 96. دخلت الكلية، كلية لاهوت، وكنت شغلت واتجوزت، فما ما كنتش قادر أدي أكتر من كده. لكن أعتز برضو إن أنا كنت من الناس اللي ابتدوا الخدمة الجميلة ديت مع فريق بعتز بيه لحد دلوقتي. لكن كنيسة الفجالة كانت محتضنة الفريق ده، محتضنة الفريق، الكفر بتاعها طبعا يعني. وابتدوا يجيبوا لنا آلات جديدة علشان يساعدونا في الآلات الجديدة، ويدونا خدمات. يعني فتحوا لنا المنبر، ودي أهم حاجة، أهم من الآلات وأهم من فتحوا لنا المنبر علشان إحنا كفريق نقف عليه ونبتدي نمارس المواهب اللي عندنا ونخدم ربنا من خلال الترنيم. أصعب موقف أو وقت بتحس إنك عديت فيه بس الرب سمح بيه عشان تشكيل حاجة معينة في حياتك؟ ربما يكون أصعب وقت، ما أقدرش أقول إن في أزمة كبرى حصلت في حياتي،
لكن اقدر اقول انه في بعض الحاجات اللي بالنسبه لي كانت في الاول مؤلمه. اول حاجه ربما يكون تحركي من كنيسه الفجاله لكنيسه مصر الجديد، دي كانت مؤلمه لانه انت بتقتلع نفسك من جذورك، تقتلع نفسك من المكان اللي انت محبوب فيه ومعروف فيه، وذاهب الى ارض غريبه ما تعرفش فيها حد، ولا عارف ايه اللي هيحصل، ولا عارف انت هتروح فين. اول 3 شهور انا ما كنتش عارف انا رايح فين، ايه اللي جاي. فده بالنسبه لي كان صعب ومؤلم. مؤلم لانه انا بسيب المكان وعيلتي وحبايبي واصدقائي اللي انا نشأت معاهم، وصعب لانه انا مش عارف ايه الخطوه اللي بعد كده. ربما يكون بعدها محاولة مني انه انا ابتدي دراسة للدكتوراه، وعرضت عليا فرصة في كلية لاهوت كويسة جدا في امريكا، وكان العرض ده يعني حلو جدا، انه هدرس على حساب الكلية فول تويشن، وحسابها شايله كل المصاريف حتى مصاريف الطيارات، يعني هروح مرتين في السنه، مصاريف السفر على الكليه، وبتديني ستايبند ليا، وبيجيبوا لي لابتوب جديد علشان الدراسه. وكليه محترمه جدا جدا جدا. ودخلت وكان طبعا المنافسه شديده جدا، وفي الاخر لم اختار. دي كان بالنسبه لي، لان انا عديت كل المراحل، كان فاضل الحاجه النهائيه، في الحاجه النهائيه لما الرب ما سمحش. فدي كانت بالنسبه لي برضو، لان انا اتعلقت بالامل ده، ولان انا في نفس الوقت البروجرام ده كان مناسب جدا، لان انا مش هسافر اي بروجرام دكتوراه الواحد بيسافر وبيقعد هناك، خاصه لو PhD. ما اقدرش اعمل كده هو مع كنيسه، انا كنت لسه في كنيسه الفجاله، ما كنتش اقدر اعمل كده هو مع كنيسه، لان انا برع كنيسه ما اقدرش اسيبها 5 ولا حتى سنه، ما اقدرش اقعد بره بعيد عن الكنيسه سنه. الدكتوراه دي كنت هروح اسبوعين مرتين في السنه، ففيري يعني فيتنج ليا. فكنت حاسس ان يعني مترتبه وكل حاجه، وعملت الامتحانات كلها والدنيا ماشيه كويس، عند اخر تكه اترفضت. فدي كان بالنسبه لي فكره الرفض، ان انا ما اتقبلتش، وفكره انه امل تعلقت بيه وبعدين مشي من ايديا. شعرت انه يعني كانت مؤلمه بالنسبه لي. المواقف الثالثه اللي بتؤلمني جدا هي مواقف الفقدان عند الأحباء اللي موجودين في الكنيسة، خاصة لما بيبقى فقدان مفاجئ، حوادث أو أمراض أو موت مفاجئ. بالنسبة لي الحاجات دي بتبقى صعبة جدا جدا على نفسية الشخص، يعني ما باخدهاش إن من بره من ورا قلبي يعني، لا يعني كراعي، وخاصة لو الناس قريبين مني بتبقى الدنيا صعبة جدا. أنا فاكر يعني جنازة من الجنازات اللي حضرتها في كنيسة الفجالة، كان 3 شباب في الاجتماعات المختلفة تعرضوا لحادث وانتقلوا هم ومامتهم. فكانت الجنازة بالنسبة لي صعبة جدا، إنه 4 صناديق داخلين الكنيسة، وشباب زي الورد وخدام جمال بيحبوا ربنا وممتازين واخلاقهم عاليه ومؤدبين، ويعني كان كل الكنيسه بتحبهم. وفجاه دي كان طبعا من الجنازات اللي مش ممكن انساها. ربما من المواقف الصعبه، موقف اخير حصل very recent بعد في اثناء كوفيد، انه انتقال الشيخ فكري فؤاد. الشيخ فكري هو قائدي في اعدادي، وهو كان قائد فريق الترنيم الكواير بتاع الفجالة. وغير كده هو انه اسرته كانت بالنسبة لي اسرة قريبة جدا جدا، هو كان زي بابا. بالنسبة لي انتقاله اثر فيا ولا يزال يؤثر فيا حتى النهاردة. ده كان مؤلم، يعني المواقف المؤلمة جدا اللي علمت فيا هو انتقال الشيخ فكري.
ايه المواقف او ايه الاوقات، انجاز التعبير، الاوقات اللي بتحس فيها انه انت وكأنك انت في حتة اكبر منك، يعني بتحس انه لا دي الشيلة كبيرة وشكلي اتورطت، حتى لو هي دعوة، يعني عارف يعني انت هي دعوة، بس في اوقات بتعدي كده على بالذات ربنا استأمنهم على عمل وعمل روحي وشعب، تحس انك يعني انا زي ما موسى كان بيقول ان الموضوع اتقل مني واكبر مني والشعب ده اكبر مني، يعني فبتحس بكده اوقات وبتحس بايه وبتتصرف ازاي ساعتها؟ اكتر وقت بشعر فيه انه الحته مش بتاعتي، وانا ايه اللي دخلني الخيه ديت، هو الوقت اللي بقارن فيه نفسي بالاخرين. ابليس بقى بيشتغل على فكره النظره الدونيه للذات، وانه بص مين بيعمل ايه، وبص الكنيسه دي بتعمل ايه، وبص انت كنيستك بتعمل ايه. مع ان لو انا بصيت على الكنيسه وعددت مراحم الله واحسانات الله للكنيسه من خلال استخدامي بضعفي، هشعر انه يعني ايه اللي انت بتقوله ده، يعني wake up، يعني صح. لكن الحقيقه لما بقارن نفسي بالاخرين ايا كان، بوعظ الآخرين، بأداء الآخرين، بنجومية الآخرين، يعني إذا كان في يعني نقدر نسميها خطأ النجومية في الخدمة، أشعر إنه طب يعني أنا إيه اللي بيا، يعني أنا إيه اللي دخلني الحتة دي اللي فيها مقارنات وفيها، وأنا قائد المنظومة كلها والناس كلها عينها عليا، فأكيد هم كمان بيقارنوني زي ما انا بقارن نفسي بالاخرين، هم كمان بيقارنوني بالاخرين، واكيد هم شاعرين باللي انا شاعر بيه، ان انا برضو I'm not fitting، انا مش مناسب للمكان اللي انا موجود فيه. فده اكتر حاجة بطلع منها. ازاي بطلع منها؟ لما اقول لنفسي حاجتين: افكر نفسي بنعمة ربنا اللي جابتني للمكان ده واللي مخلياني موجود في المكان ده، بالنجاح اللي الناس بيقولوا لي عليه او بيشاوروا لي عليه. والحاجة التانية يعني بفكر نفسي انه انا فريد من نوعي، ان الله خلقني متفرد، والله بيستخدمني بشخصيتي بطريقة مختلفة عما بيستخدم بقية الناس، وبيستخدمني بطرق مختلفة عن بقية الناس، وبيستخدمني في وعظي بطريقة غير اللي بيستخدم بيها بقية الناس. والله في كل ده بيستخدم الكل بكل إعجاز ممكن. هو بيستخدم اللي بيوعظ بالطريقة دي عشان يكسب ناس، وبيستخدم اللي بالطريقة عشان يكسب ناس، وبيستخدم بالطريقة دي عشان يكسب ناس. فمن فضلك احترم إن الله بيستخدمك بالطريقة دي، ما تقللش من نفسك. أكتر حاجة بتخاف منها؟ أكتر حاجة بخاف منها أكتر حاجة بخاف منها المواجهة. أنا مش بتاع مواجهات، يعني بضطر إن أنا أواجه، لكن ما أحبش إن أنا أواجه، رغم إن ده مهم. بس أنا يعني أشيل هم قوي إن أنا هقابل حد وواجهه، سواء أواجهه بحاجة هو عاملها غلط فأنا لازم أديله على دماغه، أو أواجهه بإن أنا أخدت قرار مش هيعجبه. فزي مثلا ما كنت رايح أقول لكنيسة الفجال إن أنا ماشي، فاجئ بالنسبة لي كان جبل جبل جبل. الأسيس سليمان والمجلس لكن بالنسبة لي كان صعب جدا أو إن أنا أواجه ناس بيهاجموني وأنا لازم أواجههم. فاجئ بالنسبة لي كان أي المواجهة بتخوفني، المواجهة بتقلقني، يعني بتوترني، ممكن ما نامش بالليل لو أنا عارف إن تاني يوم
عندي قاعده مع فلان عشان هقول له انت عملت كذا وكذا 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 وما كانش المفروض ان انت تعمل كذا وكذا وكذا، رغم ان انا معايا الحق، يعني انا معايا الابر هاند، معايا الاثوريتي، بس بشعر انه يعني ابعت له واتساب احسن، ابعت له واتساب احسن. ده ربما يعني جزء من شخصيتي اللي هي الانسحابيه شويه. ففكره المواجهه بالنسبه لي تقيله، بشيل همها. رغم ان في ناس بستعجب بقى يدخلوا في الحديد ما عندهمش مشكله، يعني انا هتكلم معاه واقول له مش عارف ايه ويعملها بكل سهوله، لان شخصيته. انا بحاول ان انا اكسر ده في شخصيتي، ان انا في مواقف لازم هواجه، بس يعني تيجي كده هما بيني وبينك هقول لك لا، يعني لو عافتني من الجلسه ديت ابقى مبسوط. بستغرب جدا يا أسيس، ودي مشاعر شخصية، يعني انه انت مضطر تتعامل مع كل الناس، مش انت كيوسف لكن كراعي. القسيس لازم يتعامل مع كل الناس وكل الأطياف وكل الفئات والشعب اللي بيجوله في كنيسته، إذا كان غريب، إذا كان قريب، إذا كان ابن المكان، إذا كان جاي لسه جديد، إذا كان وبقى نوعيات الشخصيات المختلفة بقى، المادي اللي بيحب الكنيسة، اللي لا عايز منصب وعايز شهرة، أو اللي نفسيته ضعيفة وبيزعل من أقل حاجة، واللي عنده كبرياء شوية. هل أنت فعلا مضطر تتعامل مع كل الناس دي؟ ولو مضطر بتهيئ نفسك ازاي؟ بتجهز نفسك ازاي؟ بيبقى عندك الصلابة والمتانة في انك تتعامل مع الناس دي كلها؟ وهل في فعلا نوعيات، انا سألتك كذا سؤال انا عارف، بس هل في نوعيات انت كيوسف سمير ما تحبش تتعامل معاها بصراحة؟ طبعا في نوعيات ما ارتاحش ابدا ان انا اتعامل معاها، ويعني البعد عنها غنيمة زي ما بيقولوا. طبعا يعني الشخصيات الحادة في الكلام. ليه؟ لأنه الشخصيات الحادة بتخلق جو من المواجهة غير الموضوعية. يعني هما يقولك جاي يهاجمك انت شخصيا، يهاجمك وعمال بيهاجمك، فهو بيخلق جو انه انا مش جاي بقى، انا كنت جاي علشان ادافع عن الموضوع او نتناقش في الموضوع، لكن انت بتجبرني ان انا ادافع عن موقفي. شخصنت الموضوع. فانت يعني فالجو اللي بيهيأ هو جو مش مناسب ليه ان انا اتكلم في الموضوع في الامر بموضوعية. وطبعا يعني فكرة انه التطاول، يعني ممكن يبقى العنف بتطاول. طبعا ما فيش حد يحب ان هو يبقى موجود في مكان حد بيتطاول عليه. يعني الشخصيات ما احبش مثلا، يعني او بيبقى صعب عليا هتعامل مع الكل. شخصيات الناقدة، شخصيات السوداوية اللي هم ما بيشوفوش حاجة حلوة في الموضوع، يعني ما بيشوفوش اي حاجة جميلة، كله وحش وكله لازم ينتقد وكله نقط سودة وكله لازم نتخانق عليه. يعني طب ما فيش حاجة كويسة؟ ما تبلش رقنا بحاجة كويسة؟ يعني ما فيش حاجة انت شايفها كويسة تقدر تشجع عليها؟ يعني لا. فده طبعا نوعية برضو ناس بيبقى صعب التعامل معاهم، يعني خاصة لما يبقى معتد برأيه بقى وشايف انه رأيه هو الصحيح بس، ومش عايز يسمع اي دفاع عن الموقف. لا، هو اللي بقوله صح، والدنيا وحشة يعني وحشة. فتحاول تقنعه بقى انه الدنيا فيها حاجات كويسة وحاجات وحشة، مش عايز يقتنع، هو شايف انه كله وحش. طبعا ده برضو بيخلق جو انه طب لا، انا بقول لك ان في حاجات كويسة، عايز تقبل، مش عايز تقبل خلاص براحتك. فطبعا برضو بيبقى التعامل صعب. هتعامل مع كل الناس، بس مع الخبرة بقى الواحد بيبقى عارف مفاتيح الشخصيات. يعني عارف انه فلان الفلاني تجيبوا المكتب وتقفل عليكم الباب احسن ما تكلموا قدام الناس. مثلا الشخصية الفلانية دي هتقول الكلام بحسم، مش هتجمل فيه عشان هو لازم تخبطه عشان يفوق.
شخصيات انبساطية بقى جميلة جدا، تقدر تتكلم معاها وتاخد وتدي، وعندهم استعداد ان هم يقبلوا الكلام، عندهم استعداد للاعتذار، وعندهم استعداد يقبلوا الاعتذار. مش صعبين ان الواحد لو قال لهم انا اسف ان هم يقعدوا يتعززوا عليه، لا يعني سهلين في الاعتذار. شخصيات تانية ممكن شخصيات تبقى انت مش عارف هم عايزين يوصلوا لايه، فيعني هو مش عارف هو اصلا جاي عايز يوصل ايه الموضوع ده. شخصيات عندها conceptions غلط، خاصة مثلا في العلاقات الأسرية، إنه الست دي ملهاش قيمة، هي تسمع كلامي وبس. الله، فأنت بقى عايز تعيد صياغة الكونسبشنز بتاعته. أنت عايز يعني أنت بتتكلم مع إرث مش مع شخص. بالظبط. انت بتتكلم مع إرث، مع واحد بقاله 20 أو 40 سنة بيشوف بابا بيعامل مراته بالطريقة ديت وبيقول لها وبيتكلم معاها بالطريقة ديت، وبالتالي انت عايز تحفر تحت عشان الجذور دي تطلع وتنضف وتحط مكانها. مين بقى يقدر يعمل الحاجات دي وانت عندك مشكلة أسرية هتوصل للطلاق مثلا؟ لازم وفي حاجات بتنجح وفي حاجات ما بتنجحش، وفي ناس واحد بيوصل معاهم لحلول، وفي واحد بيقول لك على راحتك براحتك. ربنا يعينك. ربنا يعينكم. هو طبعا كمان هو اي شركه انت لو مدير شركه هتضطر تتعامل مع كل انواع الشخصيات. بس خد بالك انت في الشركه الحاجه اللي بتجمع ما بينكم، الرابطه اللي ما بينكم السالري. اوكي. هو موظف عندك. الكنيسة انت بتقابل كل هذه الانواع من الشخصيات، وهم انت ما فيش authority عليه. يعني في authority الروحي، بس مش كل الناس انت عليك authority عليهم الauthority. مش كل الناس مقتنعين ان انت ليك authority روحي عليهم. فالخدام مثلا، خدام اغلبهم متطوعين، فلما هيتضايق من حاجة في الخدمة باي باي. الموظف لو متضايق من حاجة في الشغل مش هيقول باي باي، لانه مرتبط بالمام اكل عيش. الاكل. في الكنيسة لا. ففي الكنيسة انت محتاج انك تتعامل بطريقة غير ان انت مدير، انت قائد، انت اب، فبتحتاج لضغط اكتر انك تحتوي الناس. طب تعالى نقعد، طب تعالى نشوف ايه المشكلة. في اي شركة لو انت مش عاجبك حد وعامل مشاكل you'll fire him، هتطرده. مش هتطرد حد من الكنيسة، مش هتطرد حد الا لو عامل مشاكل جامده او عامل ازمه في الكنيسه، هتضطر يعني تعزله او تفرزه. لكن مع اي حد تاني، حد تعبك في الخدمه، هتاخده بالراحه وهتتكلم معاه مره ومرتين وكده اهو. لكن مش اول اوبشن عندك ان انت هترفضه، فده بيحط ضغط تاني انك ما عندكش الحل السهل. لا، انت بتشوف ان في تغيير في العمل الروحي دلوقتي عن زمان، وتعامل القيادات الكنسية بالذات الإنجيلية، يعني لو احنا نحكي في الوسط الإنجيلي في فرق. يعني انت اتربيت على زمن معين، انا مش بقول زمن بعيد، لكن في حقبة معينة بشعب معين بحتى authority روحي، يعني او السلطان الروحي والتأديب الكنسي في مجتمعاتنا الكنسية. بتحس ان النهارده ما بقاش هو وما بقاش ناس حاملة بعض، وما بقتش عارف تمارس حتى سلطانك الروحي زي الاول، زي ما الأسيس بتاعك زمان كان بيعمل كده معاك. لا شك احنا في عصر جديد ومعطيات جديدة وسلوكيات جديدة ومبادئ جديدة في العلاقة ما بين الراعي والشعب، وما بين الشعب والكنيسة، وما بين الشعب والخدمة. زمان يا مثلا كنا نتسابق على الخدمة، يعني في احتياج كلنا عايزين نروح، كلنا عايزين وقتنا كله بنديه للكنيسة. صح. يعني دلوقتي
مفيش يعني بالعافية لو أنا جيت الكنيسة في يوم الاجتماع بتاعي، لكن ما عنديش استعداد ان انا ادي يعني بنهاتي دلوقتي مين اللي يشيل الشيلة. صعب جدا، مش لاقيين حد، مفيش حد عنده الباشن اللي بتاع زمان انه انا عايز اخدم وعايز ادي وقت للخدمة. طبعا ثورات الربيع العربي عملت انقلاب في العلاقات مع الرمز السلطة، رموز السلطة، سواء الرمز ده رمز سياسي زي رئيس البلد، أو رمز أسري زي الأب أو الأم، أو رمز كنسي زي الراعي أو زي رئيس المذهب أو زي رئيس الطائفة. فدلوقتي الأصوات اللي كان من الصعب انك تسمعها بتنتقد هذه الوجوه اللي بتمثل السلطة، سهل جدا انك تشوفها دلوقتي وتشوف جروبات وصفحات على الفيسبوك وعلى وسائل التواصل الاجتماعي بتتسمى حتى ضد فلان وضد فلان ومحبي فلان فطبعا فكرة العلاقة اللي ما كانش فيها مشاكل ما بين القائد أو الراعي أو الرئيس أو الأب والرعية ما بقتش موجودة دلوقتي. بقى في توترات وبقى في توجسات، يعني كله شايل من بعضه، والناس دايما عندهم افتراضات إنه القيادة عندها hidden agendas، دايما عندهم يعني انت بتقول كده هو بس انت عايز توصل لكده هو، وانت بتعمل الحاجة دي كده هو لوجه الله، يعني انت بتحبنا لوجه الله، يعني انت عايز تقربنا منك لوجه الله، ولا انت عايز تعمل لوبينج وعايز تضرب في فلان الفلاني الحاجات دي بقت سممت الجو للأسف. ما بقولش في كل الكنائس، ما بقولش على كل المستويات، لكن موجودة دلوقتي. فكرة قبول ما يعرض عليا من غير نقاش مش موجودة دلوقتي. مفيش تعليم أقوله إيه اسمع وابن الطاعة تحل عليه البركة، مش موجودة دلوقتي. يعني ما ينفعش إن أنا أقنع شاب من الشباب إن اللي بقوله دلوقتي من الإنجيل هو صحيح، سواء هو اقتنع أو بما اقتنع. إيه هيقول لي طب اقنعني، يعني طب قول لي إزاي يعني إنه يشوع وهو بيقتل الناس دول ما اعتبرهوش إنه هو ده جرائم حرب يعني ولازم أديله، لازم أفسر له يعني حروب العهد القديم ده نفسرها إزاي، المزامير زي مزامير الانتقام مثلا أفسرها إزاي، حاجة زي الثالوث أفسره إزاي، حاجة زي الألم أفسرها إزاي. إذا كنت بتقول إن الله محب والله صالح، فإزاي تفسر هذه المقولات في ضوء إنه إحنا بنشوف كل يوم الألمات بتتزايد على البشر؟ كل الحاجات دي لا تقبل بسهولة النهاردة، ما حدش هيقبلها بسهولة. فطبعا الحكاية مختلفة تماما. زمان كنا غلابة، يقولوا لنا ربنا بيحبك، ربنا أمين، ربنا بيحميك من الألم أمين. لكن النهاردة لا، المشاهدات وتشوف كل يوم على الفيسبوك المصايب واللي بيحصل في غزة واللي بيحصل في أوكرانيا واللي بيحصل في المجاعات واللي بيحصل في أمريكا واللي بيحصل واحد يتقتل وهو ناشط وواحد يطلع يصطاده وفجأة يروح فالحاجات دي كلها بتلخبط الناس، والناس محتاجين انهم يسمعوا حاجة ترد على اللخبطة ديت. عايز اروح اجهدتك انا عارف. ابدا، انا مبسوط ان انا اتكلم. انا كمان. انت رحت للمجتمع الجديد بتاع مصر الجديدة الإنجيلية بناء على كمان طلب من القسيس مكرم نجيب، صح؟ حكيلي وجود قسيس زي مكرم نجيب في حياتك في الوقت ده، في النقلة دي كان ليها تأثير إيجابي إزاي؟ ساندتك إزاي؟ هو القسيس مكرم أنا يعني معرفتي بيه طبعا في الأول من خلال أنه كان بيدرسي في كلية اللاهوت. هو كان بيدرسني علم الوعظ في كلية اللاهوت. ومن المحاضرة الأولى أنا فاكر قلت لنفسي أنا عايز أبقى زي الراجل ده، أنا عايز أبقى زي الراجل ده في علم الراجل ده. ولم تسعني الدنيا فرحا لما وعظت قدامه أول مرة وقال إنه يوسف وعظ، يعني
وعظة أنا ما سمعتهاش قبل كده في مستواها من طلبة الكلية. طبعا أنا كنت حاسس إن أنا بقيت رئيس طائفة يعني ما قال لي الكلمتين دول، يعني الأسيس مكرم بيقول لي الكلام ده، فأنا ما كنتش مصدق نفسي ولا الدنيا سيعاني. وابتديت أتعرف بيه بقى من خلال إنه أستاذيته في كلية اللاهوت، وابتديت أتعرف على كتبه، وابتديت كمان إنه يعني أتعرض لشخصيته كواعظ. وأنا فاكر إنه أنا كنت في السنة الأخيرة في كلية اللاهوت، وكنت أنا يعني في خدمتي في الفجالة إن أنا كل يوم حد الصبح باخد الترنيم في الاجتماع الصباحي يوم الحد صباحا. فكنت يعني أقتنس بعض الأحد اللي بيبقى عندي مثلا فيهم امتحانات مثلا أو مزنوق فمش هضطر إن أنا أنزل من مصر الجديدة للفجالة عشان أخد الترنيم، فكنت بعتذر للأسيس سليمان وأروح مصر الجديدة جاست علشان أسمع الأسيس مكرم. فيعني سمعت خدمتين أو 3 خلال وجودي في كلية اللاهوت من الأسيس مكرم، وكل مرة كنت بشعر إنه يعني هو ده الوعظ اللي يرم العظم زي ما بيقولوا، يعني يملى القلب ويملى الذهن ويخليني أفهم الكتاب بطريقة جديدة وطريقة أكثر انفتاحا وأكثر عمقا. واتخرجت من كلية اللاهوت وابتديت الخدمة في الفجالة زي ما قلت لك 12 سنة. وخلال الوقت ده الأسيس مكرم دعاني إن أنا أكون بساعده في تقديم علم الوعظ في كلية اللاهوت. طبعا برضو الدنيا ما كانتش سيعاني إن أنا أبقى جنب هذا العملاق. فابتدى إن هو إحنا عندنا حاجتين في كلية اللاهوت، حاجة اسمها الوعظ التفسيري، علم الوعظ التفسيري اللي هو الثيوري، هو ده اللي بيقدمها في المحاضرات. وبعدين عندنا حاجة اسمها علم الوعظ التدريبي اللي هو الطلبة يوعظوا قدام. فهو إحنا كان اللي بيقيموا العظات 3، كان الأسيس مكرم والأسيس إكرام، وبعدين اختارني أنا معاهم علشان هو كان بيقيم العظة هيكليا وتفسيريا، والأسيس إكرام بيقيم التطبيق. هو كان عايزني للخطابة، للوقفة شكلها إيه واللغة شكلها إيه والتون والحاجات ديت. فطبعا يعني أي حاجة هعملها جنبه حلوة، أي حاجة هعملها جنبه حلوة. ابتديت فعلا، وشوية بشوية قال لي أنا مش قادر إن أنا أكمل في علم الوعظ التفسيري، فأنت هتاخد مكاني في المحاضرات. أنا بقيت بقدم المادة وبشترك معاه في علم الوعظ التدريبي. وبعدين يعني لما انتقل هو بقيت أنا كمان مسؤول الوعظ التدريبي في الكلية، فبقيت مسؤول عن الحاجتين. فطبعا الأسيس مكرم أفسح لي مكان جنبه أولا في كلية اللاهوت. يعني لما سبت الفجالة وقعدت 3 شهور من يوليو 2010 في البيت، اتصل بيا وقال لي أنا أحبك إن أنت تيجي تنضم لفريق العمل معنا في الكنيسة. فعلا في 10/2010 يعني قبل ثورة يناير ب3 شهور ابتديت أخدم في كنيسة مصر الجديدة كمساعد. واتعلمت طول الوقت، كنت بتعلم من الأسيس مكرم محبته للكتاب المقدس وقدرته على العطاء في الوقت قدام الكتاب المقدس، وانه الوعظ بتاعه ما كانش بياخده لايتلي، ما كانش بيستخف بالوعظ بتاعه. هو اللي علمني انه لما بطلع المنبر انا بطلع اقف على ارض مقدسة، فانا لازم احترم المكان اللي انا بطلعه ده. ما ينفعش ابدا ان انا اطلع مش محضر، ما ينفعش ابدا طالع وانا مش مستعد ان انا ادي للكنيسة وجبة تشبع الكنيسة ديت. وفعلا ابتديت ان انا اوعظ في الكنيسة. وسنة 2014 الأسيس مكرم تقاعد، وأصبح هو الراعي الإكرامي للكنيسة. وكان في سنة جاب كده هو من غير راعي، كان مسك المجلس في الوقت ده الدكتور الأسيس عاطف مهني، وهو اللي قاد الكنيسة علشان يختاروا يعملوا الانتخابات للراعي الجديد. ونعمة ربنا اختارتني ان انا اكون الراعي الجديد. واشهد ان الأسيس مكرم من سنة 2015 لسنة 2019 السنة اللي هو انتقل فيها لم يفرض نفسه، لم يتدخل في اي قرار انا باخده في الكنيسة، رغم ان هو كان ممكن بسهولة ان هو يعني ومكتبه موجود. هو كان بينزل كل يوم بعد ما يتفرغ للكتابة، كان بينزل كل يوم للكنيسة. كان كل اللي بيعمله ان هو بيخبط عليا بيقول لي صباح الخير، ممكن نقعد مع بعض شوية ندردش،
لكن عمره ما تدخل الا لو انا رحت قلت له انا لايس في قرار وانا محتاج مشورتك ومحتاج حكمتك. كان بيتدخل بكل محبه وبيساعدني في ان انا اوصل للقرار. لكن ولا مره يا أسيس مكرم ولا مره تدخلت انك تاثر على قرار او انك تكلم ناس عشان ييجوا يقولوا لي مش عارف خد قرار، ولا مره. فتعلمت منه قد ايه الراجل ده كان يعني سامي في اخلاقياته. طبعا بعيدا كمان عن نزاهته الشخصيه، يعني ما حدش يقدر يمسك عليه حاجه، محدش يقدر يمسك عليه حتى تبوظ خدمته، تلقي بظلال ولو بظلال طفيفه على خدمته في كل المجالات اللي احنا عارفينها اللي هي ممكن الخادم يقع فيها. كان نزيها الى اقصى حدود النزاهه، فانا بدين له بالامر ده في حياتي. حضرتك كنت يعني رسمت قسا في 2015 مش كده؟ لا، رسمت قسيس في زمان سنه 98. لا، هي رسامه مره واحده اتنصبت بقى يعني. انا قصدي المساعد بيروح من غير تنصيب، يعني المساعد، يعني القسيس المساعد هو مساعد للراعي بس. أوكي. لكن لما بقيت الراعي أساسي. الاساسي يعني نصبت راعيا اساسيا على الكنيسه. انا قصدي التنصيب 2015. من ال10 سنين دي من 2015 ل 2025 ايه اللي ربنا شكل في حياتك فيها كتعامل مباشر بشكل بصلاحيات اكبر، بمسؤوليات اكبر، بكنيسة يمكن برضو انتشارها وبقعتها اوسع شوية. كمان انا عارف انه كنيسة مصر الجديدة الانجيلية بتخدم، هي كنيسة لكنايس تانية. لا، هو اكتر من كنيسة. والحقيقة يعني انا أدين للأسيس مكرم برضو بهذا الأمر، إنه ابتدى فكرة زرع الكنائس. يعني سهل جدا إنك تروح تعمل نهضة في كنيسة ويبقى اسم مصر الجديدة عملت فرقعة ونهضة وفيها آلافات وكده هو، وبعدين تطفي الأنوار وتتشال المايكات وترجع ريم على عادتها القديمة. الأسيس مكرم قال لا، أنا عامز عمل روحي يستمر في المكان. فابتدى إن هو يروح، ده الخط الأصعب بقى، إنه يرسل خدام يبتدوا خدمات في أماكن ما فيهاش أي خدمة. وابتدى خدمات في منشية ناصر، ابتدى خدمات في مدينة السلام، ابتدى خدمات في حي الهجانة اللي هو الكيلو 4.5. والثلاث كنايس دول أصبحوا كنايس رعوية. يعني الهجانة اللي هي دلوقتي أصبحت كنيسة رعوية، مدينة السلام أصبحت كنيسة رعوية قائمة بذاتها كنيسة، ومدينة نصر الإنجليزية برضو زرع مصر الجديدة وأصبحت رعوية. فاضل منشية ناصر خلاص قريب جدا هتبقى رعوية. فولدت مصر الجديدة 4 كنائس رعوية انضموا إلى مجمع القاهرة وسنودس النيل الإنجيلي. فأنا بدين للأسيس مكرم بهذا التوجه اللي احنا لحد دلوقتي ماشيين فيه. فالكنيسة برضو دلوقتي في خدمة في بشتيل في الجيزة، خدمة في بدر، كنيسة مدينتي اللي في مدينتي دي برضو نبتة من مصر الجديدة. فاحنا بنشكر ربنا على التوجه ده. أما عن ربنا تحداني في إيه أو إيه الحاجات اللي اتغيرت في حياتي، ربنا غير في حياتي جدا من خلال فريق العمل اللي احنا بنشتغل مع بعض دلوقتي. أنا متبارك بفريق العمل الأسوس والمتفرجين اللي بيشتغلوا معانا دلوقتي في كل القطاعات. وشاعر إنه الأسوس 3 اللي معانا، ومعانا كمان سامح ماجد طبعا طالب في كلية اللاهوت من مصر الجديدة. شاعر إنه الفريق ده بيتحداني أنا شخصيا، إنه إحنا بنقعد مع بعض وبنصلي مع بعض كل يوم 2. عندنا قاعدة بنقيم فيها اللي حصل في الأسبوع اللي فات. لو حد مننا كان عنده خدمة بنقطع في فروته كلنا، حتى أنا. فبقول لهم من فضلكم انتقدوا العظة بتاعتي، طولت ما طولتش، الصوت كان شكله إيه، الأفكار كان شكلها إيه، العنوان كان حلو ولا لأ، فكل حاجة. فإحنا ده يعني الحديد بالحديد يحدد والإنسان يحدد وجه صاحبه. فإحنا مؤمنين بدي، وكل يوم 2 عندنا القعدة ديت. فالأسوس شكلوا فيا كتير جدا وبتدفى فيهم. يعني شاعر إن أنا في وسط عيلتي، فدي حاجة من الحاجات اللي ربنا باركني بيها
جدا. الحاجة التانية اللي أشكر ربنا عليها إنه لما جيت مصر الجديدة شعرت إن مصر الجديدة كرعوية هي رعوية ربما تكون مقفولة شوية، يعني مجتمعها مجتمع معين، ربما يكون من الطبقة المتوسطة وفوق المتوسطة والغنية. شعرت إنه ليه ما يبقاش فيه تنوع أكتر من كده. بنعمة ربنا مع التفكير ومع برامج حطيناها ومع خدمات استحدثناها ومع خدمات ابتدينا فيها يعني جديد، شعرنا ان احنا فتحنا الابواب اكتر ربما لتنوع اكبر موجود في الكنيسة. وانا بشعر انه ده كنيسة العهد الجديد. كنيسة العهد الجديد الرسول بولس بيكلم فيها السادة والعبيد، بيكلم فيها الرجال والنساء، بيكلم فيها اليهود والأمم، بيكلم فيها السكيفيين والبرابرة، بيكلم فيها كل ده. فدي كنيسة العهد الجديد، كنيسة واحدة ما فيها كل الطبقات، صح. لكن كل الطبقات عايشين في محبة وفي تناغم وفي قبول وفي تحديات برضو، صح. الواحد مع الآخر. لكن الكنيسة اللي ليها لون واحد يعني أشعر إنه لا تعبر في رأيي عن كنيسة العهد الجديد. فأنا أشكر ربنا إنه ربنا باركنا بإنه النهاردة عندنا 3 كنايس مختلفة عن بعض. يوم الجمعة شعب، صح. بطبيعة ما، يوم الحد بالليل شعب بطريقة ما، ويوم الحد الصبح شعب بطريقة ما، وكلهم قادرين يتعايشوا مع بعض، وكلهم قادرين يتعبدوا بالطريقة اللي يحبوها، وكلهم بيسمعوا الوعظ اللي يشبعهم، وكلهم بيلاقوا أصحابهم معاهم ومش أصحابهم كمان موجودين في الكنيسة. فأنا شاعر إن ده بالنسبة لي ده حاجة كبيرة ربنا استخدمني فيها وباركني بيها وتحداني فيها. هو تحداك فيها، هل بتحس إن هو آخر نقطة دي مهمة جدا يا أسيس، بتحس إن هي كمان تحدت الشعب اللي هم أولاد الكنيسة؟ طبعا. يعني هل سمعت يا أسيس، أنا آسف في المقاطعة، هل سمعت حد مثلا مش كنيستنا طبعا بتعمل فيك إيه حاجة زي كده؟ يعني إحساس إن أنا الكنيسة ملامحها بيتغير، في فئات تانية بتدخل الكنيسة، كنيسة العهد الجديد أنت بتحكي فيها. أيوه. بس إحنا مش متربين على كده. أيوه. إحنا متربين على البابل دي. حاجتين، في ناس يعني ربما شعالين لسه بالتهديد، بس في ناس من موقعي هذا أحييهم إن هم انفتحوا وإن هم لقيوا في هذا التنوع بركة وغنى، وقبلوا الناس الجداد وخدموهم واندمجوا معاهم وصادقوهم. فمن الاتنين موجودين. ما اقدرش ان انا اقول ان في حد اوحش من التاني. يعني اللي حاسس ان هو بالغربة عنده حق، طبعا عنده حق ان هو بقاله قد ايه في الكنيسة وفجأة بقى يعني ناس كتير ما يعرفهمش موجودين. بس من الناحية التانية انا بقول انه ربما يعني يكون في اجتماعات معينة لسه محافظة على نفس الألفة اللي موجودة ما بين الناس، فاللي بيحضروها مش حاسين قوي بالغربة. في ناس رموا نفسهم في المية وقالوا لا احنا عايزين نبقى في وسط الكنيسة، وابتدوا يحضروا اجتماعات هم مش متعودين عليها. ما اقدرش اقول ان دول حلوين ودول وحش، لا، يعني كل واحد بيتعامل بحسب شخصيته، بحسب خلفيته، بحسب قدرة احتماله، بحسب ربما يكون هو برضو زي كده، هو انتروفيرت مش عارف يتعرف على كل الناس، يحب الجماعة اللي هو اتربى معاها. يعني مش قادر اقول ان في حاجة احسن من حاجة او اوحش من حاجة. لو في حاجة أسيس يوسف سمير كأسيس أو مش أسيس يعني كان يحب إنه يرجع يعملها بشكل أفضل من كده، في الرعوية ولا في حياتي عامة؟ في حياتك. لو أتيحت لي الفرصة، ده مش معناها ان انا مش بحب الرعوية. لو أتيحت لي الفرصة اخد الخط الأكاديمي
في الخدمة، إن أنا أكون مدرس في كلية اللاهوت. يعني هو ده كان البداية إنه أنا هبقى معيد في كلية اللاهوت، وبعدين الدنيا اتشقلبت وبقيت راعي، وقبلت إن أنا أكون مدرس أو معيد في قسم اللاهوت في كلية اللاهوت. لكن لم تستمر القصة ديت، ورجعت تاني للرعاية. لكن لو أتيحت الفرصة وأتيحت الإمكانيات، أحب إن أنا يعني أخذ الخط الأكاديمي وأدرس PhD وأدرس في كلية اللاهوت، وأتخصص لا يعني ما أغرقش في الأمور الإدارية، وأدي وقتي للتدريس وللكتابة اللاهوتية المتخصصة. ده لو في إمكانية. لو في إمكانية إنك تعزم 3 على العشاء من أي زمن، أحياء أموات عصرتهم من قرون، في شخصيات كده تحب تتعلق معاك، وفي شخصيات أنت وحشتك تحب، أو شخصيات لسه موجودة بس أنت قدامك 3 أو 5 أشخاص أنت تحب إن أنت تقعد معهم على العشاء وتعزمهم وتحكوا مع بعض. واو، اكتر قوي يعني، مش ده هتبقى عزومة جامدة، ده وليمة. أحب أعزم مراتي طبعا. أوكي. إن هي جزء كبير من نجاحي، وجزء أساسي من نجاحي. نرمين وفرت لي الوقت والإمكانية والجو إن أنا أكون ناجح في خدمتي. فأكيد هتبقى معزومة، أكيد. ونعمل لها ملوخية عشان بتحب الملوخية. أوكي. الشخص التاني هو الشيخ كمال برسوم. الشيخ كمال برسوم هو شيخ الكنيسة الإنجيلية في الفجالة. هو الشخص اللي إيديه على إيديه أنا عرفت المسيح. هو اللي تلميذني، وخدمت معاه في اجتماع شباب ناشئ. هو اللي علمني إزاي الواحد يبقى خادم. هو اللي زرع فيا مبادئ ما تزال موجودة في حياتي زي دلوقتي، لحد دلوقتي. زي مثلا الأولويات، إن حياتنا فيها أولويات. زي الدوافع، السؤال المهم في حياتنا، أنت بتعمل ليه مش بتعمل إيه. أنا فاكر إن يوم ما اترسمت راعي أو أسيس في كنيسة الفجالة، جه سلم عليا وقال لي إن أنا طول حياتي أنا القائد بتاعك، وإنت كنت بتدين ليا بإن أنت تلميذ. من النهاردة أنت القائد بتاعي وأنا التلميذ. مش ممكن أنسى هذه النوعية من الخضوع والاتضاع اللي مش موجود مش موجود دلوقتي. أحب أعزم طنط إستر الضبع. طنط إستر الضبع هي مؤسسة كواير الفجالة، وهي اللي دخلت الكانتاتات في مصر. ويعني كانت ست جميلة جدا جدا، وأنا ما رنمتش معاها. يعني رنمت مع القائد اللي بعدها وفيق عوض، ومع الشيخ فكري فؤاد. بس ما رنمتش معاها. عشان كده أنا أحب أن أنا أعزمها عشان أتعرف عليه. وهي بنت القسيس غبريال الضبع، مؤسس كنيسة الفجالة، أو أول راعي لكنيسة الفجالة. أحب أعزم تيموثي كيلر. هذا اللاهوتي الجميل جدا، اللي بالنسبة لي كتاباته غيرت طريقة تفكير للنصوص الكتابية، وشكلت فيا كتير، يجمع ما بين الحس اللاهوتي وما بين الفلسفة وما بين الدراسة الكتابية العميقة. ودي يعني مش يعني سي اس لويس لاهوتي وفيلسوف، لكن ما تلاقوش كتير بيتكلم من نصوص كتابية ويحللها وكده. لكن تيم كيلر كان الثلاثة دول مع بعض. مين كمان؟ أحب أعزم
هاندل اللي ألف المسايا. مسايا دي واحدة من طبعا. الحاجات الجميلة جدا جدا اللي ممكن أنا قاعد في المكتب أفتحها وأقعد أسمعها، وكل مرة بأعجب بيها أكتر خطيرة. وأكتر. هذه العبقرية الموسيقية. هو كان مؤمن أعتقد مؤمن كمان. طبعا طبعا. وأنا لا يعني حتى يعني بالمرة بقى أوكي. لا أؤمن أبدا أن في الأرض الجديدة والسماء الجديدة نحن سوف نفقد هذه الموسيقى اللي اتعملت على مر العصور. أنا مش ممكن أتخيل أن الله اللي إدى هؤلاء الموسيقيين هذه الإبداعات الموسيقية، إنه هذه الإبداعات هتختفي في الأرض الجديدة والسماء الجديدة. الموسيقى دي هتبقى موجودة، هاندل هيبقى موجود، يعني موسيقى هاندل هتبقى موجودة. ده تصريح لاهوتي خطير. الحقيقة أنا مش قادر إن أنا يعني مثلا إبداعات شكسبير وإبداعات تشارلز ديكنز وإبداعات فولتير كل الإبداعات الإنسانية دي هتكون موجودة، هتطهر من ميول الخطية، وهيتطهر الإنسان من فهمها بميول الخطية. لكن إحنا أكيد هنستمتع بشعر، وهنستمتع بموسيقى، وهنستمتع بغناء، وهنستمتع بالفن في الأرض الجديدة والسماوات الجديدة. أتمنى ده يحصل فعلا. أتمنى. أوكي. هقول لك أسماء في الآخر خالص، آخر وقتنا، وتقول لي كلمة، يعني كلمة عن كل اسم فيهم. نرمين زوجة حضرتك. المثابرة. مثابرة جدا جدا، تحط الحاجة في دماغها مش هتفلت منها. أنا عايز أخد أبنائك بس أنا نسيت. مايكل وسارة. مايكل في كلمة. مايكل الشغف للعلم. شغوف جدا هو يعرف ويقرأ. سارة. الطيبة حبيبتي يعني يعني احنا الاثنين بنشترك في صفات كتير. مايكل ومامته في صفات كتير ما بينهم، انا وسارة في صفات كتيرة ما بيننا. ماما الخوف المحب على أبنائها. يعني قلت إيه الخوف، لأنه في بعض الأحيان حتى الخوف ممكن يخليها تعمل حاجات يعني البعض ينتقدوها، لكن هي out of محبة. الخوف المحب. بابا شيخ سمير. بابا القناعة. ما كانش بيحلم إنه يبقى معاه وإنه يسافر، وكان راضيا بما هو فيه. وأنا اتعلمت منه كده، إني أكون راضي باللي معايا، ما بقاش متذمر. فهو كان قنوع وراضي. تحب تسيب رسالة لكل كل من هو تحت تشكيل إيد ربنا، إناؤه بيتشكل طور التشكيل، يعني تحب تقول له جملة؟ أقول له أصبر على إيد الله، إن طواحين الله تعمل ببطء لكنها تنتج طحينا دقيقا وناعما جدا. فهي بتاخد وقت في التشكيل، بس في النهاية الجودة مضمونة. إحنا في عصر السرعة، عايزين دايما الحاجات كلها بسرعة. لكن إيد الله مش بتمشي بالطريقة دي. إيد الله بتمشي مع فترات تصل إلى 40 سنة في الفترة الواحدة مع موسى. علشان عشان يصنع هذا الإناء. فأنا اتعلمت إن أنا أصبر على ربنا، يعني أضغط على نفسي كده، أقول إيه ماني، ما تبصش لدلوقتي. الوقت صعب. الضغوط صعبة عليك. بص لقدام، إنه الضغوط دي هتطلع منك شخص أحسن. فأصبر على ربنا. لو عايز تقول حاجة ليوسف سمير اللي في اليوم اللي قرر فيه في الجيش إن هو يستسلم لدعوة ربنا وبداية التشكيل أو كمالة التشكيل، تحب تقول له إيه؟ أقول له برافو عليك إنك سمعت الدعوة ديت،
لأنه أنا شاعر إنه دي أعظم بركة ربنا باركني بيها، إن أنا أكون خادم متفرغ أديله وقتي كله. ما بقولش إن اللي مش متفرغين، لكن استخدمني بإمكانياتي وبظروفي وبشخصيتي وبوقتي عشان أخدم ربنا. فأقول له برافو عليك. ودي فرصة من الفرص اللي انت بتدور عليها علشان تعبر عن موهبتك الجميلة في الترنيم. بما انك بتدور على الفرصة عشان ترنم، انا نفسي اسمع منك من كلامنا ومن حديثنا حاجة عدد وقرار من حاجة جت في دماغك يعني. سيدي نفسي لديك عند موطئ قدميك، وحياتي في يديك، فهي منك وإليك. سيدي ماذا تريد؟ اهدني حيث تريد، إنني لست أريد غير فعل ما تريد. شكرا على الفرصة. أمين. شكرا يا أسيس على الوقت، وشكرا على الكلام وانفتاح قلبك وكل حاجات صادقة فعلا قلتها. أشكرك يعني فرصة جميلة إن الواحد يتكلم عن حاجة مش متحضرة، إنه يتكلم من القلب من خلال الخبرة والتاريخ والمكان والزمان والشخصيات المختلفة وإيد ربنا اللي شكلت في كل ده. عايز أقول لك أنا أول مرة أدردش بهذه المدة في البودكاست وفي حياتي مع أسيس. فأنت أول أسيس معنا في البودكاست، وده شرف فرصة كبير. كبيرة جميلة جدا، أنا مبسوط بيها I think إن هي تتعلم في حياتي. أمين. أمين. وفي حياتنا كمان. ربنا يبارك فيك.